اكفأ اذا اشتغل بضمير، اذا اشتغل بضمير المحلي، اذا اشتغل بضمير، مو يرجع على التسريبات الفيسبوك فد يوم لاعب حكى علي وقال هذا المدرب ظلمني. اذا هو لاعب مهم جيبه، حتى لو حكى عليك جيبه، اعتبره ابنك بلد. اذا اشتغل بضمير والاتحاد يجيب يحلفه بالقران، يسوي مثل الدستور، يقول له احلف بالقران اني اشتغل بشرف وبضمير ولن اخون بلدي ولن ما همش لاعوب. طيب شلون شاتي؟ وفعلا المحلي نجح، يا محلي ما نجح؟ قل لي يلا. يعني شاهد اخر لعبتين وجاب 4 نقاط، وغني شاهد لو مستوي المنتخب بالبداية يعبر، انا مو قلت يعبرنا غني، انا قلت يعبر ويعبرك كان غني، بس اللعبتين انضغط. ليش هو كم فرصة ضيعوا سوريا؟ تقدر ترجع تشوف شريط المباراة ويا سوريا كم جول ضيع؟ اذا انت مع المدرب المحلي. محلي بس يشتغل بشرف وبضمير وينسى الحقد وينسى الانانية وينسى كل شيء، وخلي وياه staff قوي، staff رنان، الى 4 5 مساعدين وياه، 4 5 ويجيبون له 2 3 خبراء يقعدوا فوق بالمباريات، ياخذون وياهم يقروا له مثل ما تسوي منتخبات العالم. تدري انت ال staff الايطالي ايش قد؟ 25 واحد، لا 11 شنو؟ معلوماتك خاطئه، معلوماتك لا اعتذر منك، 11 بالساحة و14 فوق ورا الجول متقسمين، كل بين شوطين يطو منو مدربه؟ كلهم محترم، كلهم محترم، لا كلهم نجحوا، كلهم نجحوا المنتخب. من ما نجح؟ راضي ما نجح، جاب رابع على اسيا. منو حكيم ما نجح؟ اخذ اسيا واخذ كاس الخليج ثاني. حكيم وين نجح وين المنتخب؟ من ما نجح؟ باسم قاسم اللي عندك اعظم منتخب في بطولة كأس الخليج سلم الكتنج. صح احنا نقول هاي، نقول انا اسميها يعني المنتخب اللي استلمه كتنج من باسم قاسم منتخب جاهز. احنا المدرب المحلي لاعب يخاف من عنده. نعم، لان مع الاسف اقول، مع الاسف، وهذه رسالة للاتحاد العراقي لكرة القدم، يسمعون وخلي يباوعون ليه يطبقون؟ هسه احنا نعطيهم، يعني نعطيهم مشورة، يطبقوها، ما يطبقوها يطبقوها. عمي اجيب اللاعب مال المنتخب، تعال عمي العب المنتخب، ما قدمت احرمه من الاتحاد، منا احرمه، ما اخلي نادي يطلع عليه مظاهرات حتى لو فرق جماهيرية كبيرة ومؤثر. ليش ما تلعب يا بالمنتخب؟ كلهم يلعبون المنتخب، بالداخل وبالخارج يتكاسلون ويا المنتخب، يخاف اتعور. ليش؟ برا اللاعبين على الله يذكره بالخير احمد ياسين قاتل، يلا لعب بالمنتخب وصار سعره عبر المليون دولار. طيب ليش؟ يعني اللاعبين ما يذبون جهدهم كامل بالمنتخب. اي سجلها علي انا مهدي وبالفار، سجل علي بالفار، ما يذبون جهدهم، وانا ما وعدتهم بالبطولات، وانا ما شغله بيهم، انا ما بتقرب عليهم، انا على المدرب ادير وش واروح وما اسيء لهم الادب. ليش؟ لان انا رئيس الرابطة العراقية، ترى انا كل شيء، انا بعد ما جاي بالحياة وانا مع فلاح حسن، وانا مع عدنان درجال، وانا مع عبد كاظم، وانا مع بس خلف، وانا مع الاليات، وانا مع كاس الخليج 3، ومع كاس اسيا 9، انا مع كل المنتخبات. هذول بعدهم كانوا ما جايين لعبوا للمنتخب، قولوا الله ولعبوا المنتخب صح، فضل عليكم، والعراق صح قعدتكم ببيوت وركبتكم سيارات وبالخير عليكم، احنا ما نشارككم بس فرحوا الناس، فرحوا هاي العالم المظلومة، ناس مظلومة. تدري شنو مظلومة؟ تدري شنو مظلومة العالم؟ العالم عشق كره قدم. اللاعب المحلي، العفو المدرب المحلي احسن للمنتخب العراقي، ليش؟ بس بشرط ارجع اقول حلفوا بالقران، قل له تعال لا تخون المنتخب ولا تخون اللاعب اذا حكى عليك سابقا وصرح عليك لا تحقد. وقلت لك خلي وياه 5، شلون ايطاليا 11؟ لا خلي وياه 5 وصعدنا على المدرجات يقروا له، واشكركم على هاي، بس طلعوا كل الكلام هذا، لان هذا الكلام كان يكون نصه قوي كلام، وانا اشكركم. ها وبالمناسبة بعد هاي الفئات العمرية طلبوا النتائج معتهم، الوطني، الناشئين هالكلام، الناشئين والشباب والاولمبي، لان احنا نلعب هسه حاليا بالاعمار الحقيقية، احنا الوحيدين هسه نلعب بالعالم. نقول انا اريد لاعب، شلون سعد هاشم اعطاني لاعب 2014، انا فيهم باسيا ولا فزت بكاس اسيا، سعد هاشم اعطاني ميمي راح للمنتخب، استفدت انا من ميمي، اعطاني سعد هاشم من الناشئين ميمي. انا استفادت من ميمي مو، وكل الاسماء اللي خلوها المحلية محترمه، كلهم محلي، كلهم كل المدرب المحلي هو ابن العراق.